فيلمنا كيبدا مع جيني تقلبت بها السفينة وخارجه البحر في الطرف ديال واحد الجزيره، وملي خرجت غادي بان الصديق ديالها اللي كان معاها في السفينة. مشات كتجري ولقاتهم خرجوا البحر، غادي يقول لها واحد الهضرة وما عرفاتو شنو كيقول، عرفاتو غير ديك الدوخه مازال فيه. مشات كتجري باش غادي تجيب له الماء، غادي تجبر واحد الجوز ليه غادي تهرسها باش تمشي عند الصديق ديالها وتعطيه يشرب باش ما يموتش. وملي غادي تمشي غادي تلقاه مات، وعرفت راسها غادي تبقى حاصله هنايا، وغادي تهز واحد مسدس الانقاذ وغادي تديه معاها باش تقدر تساعد راسها في هاد الجزيرة. وهاد الجزيرة ما فيها حتى شي واحد، لما عاونتش راسها بيديها ما كاين اللي يعاونها. وغادي تمشي وبقات كتقلب ديك الجزيرة، غادي تلقى واحد الثلاجة واحد الصاك معلق، وبقات كتقلب غادي تجبر في ديك الثلاجة واحد المناضه واحد الجلاق ديال اللوقيد. جا الليل وغادي تشعل العافية وغادي تنعس تحت الوراق ديال الاشجار. في الصباح فاقت غادي تلقى بزاف ديال السمك لاحوا البحر برا، ومشات بقات كتجمعو. غادي تجبر واحد سمكة القرش معضوضه من واحد الحيوان ما عرفاتو شنو هو، دات ديك الحوت وبقات كتقشر واش غادي تاكلو، وبقات كتسارى في ديك الجزيرة. غادي تلقى واحد الاثار ديال القبر، عرفت بلي هالبلاصه كانوا فيها شي ناس وماتوا. جابت الصديق ديالها حفرت له واحد القبر ودفناتو. بالليل هي جالسة وكتاكل في ديك السمك، سمعت واحد الصوت غريب وما عرفاتوش ديالها شنو. في الصباح فاقت مشات طلع على الصديق ديالها، ملي مشات غادي تلقاه مجبود مقبر ومنكول. عرفت باللي كاين هنا شي واحد وتخلعت بزاف وما عرفت شنو غادي دير، بقات غير مصدومة. بقات كتعاود واحد الرمح باش تقدر تساعد به راسها. وهنا كنشوفو غادي بلا البحر خارج بالباليزه ديالها، وغادي تمشي كتجري باش غادي تجيب باليزتها، ودخلت كتعوم في البحر. هنا ملي وصلت لتما غادي بلا واحد الثغرة كاينه في ديك البحر كبيرة وما بيناش، وغادي تخلع. عرفت باللي كاين شي حاجة، جبدت الباليزه ديالها وجبدت ديك الحوايج. جا الليل وشعلت العافية وبقات كتدفى. سمعت صوت الطيارة، ضربت مسدس الانقاذ جا في البحر، وغادي بلا واحد الوحش اللي كبير وغادي تخلع. عرفت راسها باللي داك الوحش يقدر يجي ياكلها، وبقات مخلوعه منه بزاف. وهنا كنشوفو غادي تمشي كتخبى في واحد البلاصة، وداك الوحش اللي كان تما كان ضخم بزاف وما كيبانش. هنا قررت باش غادي دير له واحد الفخ باش تقدر تكتشفو. جا الصباح وغادي تقرر باش غادي دير شي حال وتخرج من هاد الجزيرة. غادي تمشي تجيب الباليزه ديالها باش غادي تسبح فيها وتخرج بحالاتها. ملي مشات تجرب ديك الخطة هذاك ما غاديش تنجح لها مرة، الباليزه بقات كتغرق بها وغادي يطلع لها الدم وغادي تخرج بحالاتها. ما نجحت ليها الخطة، جبرات واحد الشجرة متقوبه، قررت باش غادي تبقى تنعس فيها، وداك الشيء اللي كان بقات كتنعس تما. بالليل سمعت الصوت ديال الوحش وتخلعت منه بزاف وبقات مخلوعه. الوحش خرج وبقى كيقلب عليها وما لقاهاش. في الصباح غادي تفيق باش دير له شي مصياده وغادي تقضي عليه. مشات كتقلب وجبرت واحد السمكة ديال القرش وغادي تعلقها في واحد الشجرة، وقررت باش غادي تبقى حاضياها. في واحد اللحظة غادي يديها الدعاس. ملي فاقت لقات ديك السمكة كلاها داك الوحش وما عرفت شنو غادي دير. فاقت في الصباح بقات تطول في ديك الكردة اللي كانت علقت بها داك القرش، وبقات كتشوف بعض الاثار ديال السنان ديالو. مشات وغادي تعاود واحد الرمح اللي تقدر تساعد به راسها. غادي بلا الصديق ديالها الثاني مخرجوا الماء، مشات جابتو وغادي تعلقو في واحد الشجرة باش غادي ديرو الطعم لداك الوحش. غادي تعلقو غادي تمشي تخبى، وبالليل بقات حاضيه الوحش حتى يجي. وغادي يجي ديك الوحش وغادي يبان لها كياكل في الصديق ديالها، وهي كتشوف بعينيها ما عرفت شنو دير وبقات مخلوعه بزاف. الوحش بقى جايز من قدامها وهي قريبه تسخف من كثرة الخوف. هنا سمعت الصوت ديال الطيارة، ما قدرش تضرب بمسدس الانقاذ، بالي يشوفها هاد الوحش وغادي ياكلها. الوحش ما لقاهاش وغادي يمشي في حالاته. في الصباح قررت باش دير شي مكان اللي تنعس فيه ويكون امن. خرجت وجابت واحد الحبل وربطته في واحد الشجرة باش غادي تبقى تنعس تما، خطرت هذاك هو المكان ديالها المناسب. عجبها الحال وقالت هذا هو المكان نقدر نتخلص من داك الوحش. ولكن مع الاسف جا الليل، الوحش خرج كيقلب عليها، غادي يلقاها وغادي يقطع بهذاك الحبل وطيحها في الارض، وغادي يقبضها وبقى كيردخها وهي كتغوت. ضرب الرعد وغادي داك الوحش ينوض كيهرب حيتاش كيخاف من داك الرعد اللي كيضرب بالليل. بقات في الصباح كداوي رجليها وغادي تبان لها واحد العوامه خارج بها الماء. دخلت كتعوم باش تجيبها. ملي وصلت غادي تلقى غير الاصدقاء ديالها جيني ولوكاس كانوا معاها قبل ما تقلب بهم السفينة، وغادي يخرجوا بحالاتهم في ديك الجزيرة وغادي تعاود لهم داكشي اللي وقع. قاتلهم باللي الصديق ديالها راه كلاه واحد الوحش وما غاديش يتيقوها، وغادي طيح بديك المناضه اللي لقات. قاتلهم الصديق ديالنا راه لاحو البحر وانا قبضتو مشيت دفنتو، ولكن جالي له واحد الوحش وكلاه. قالوا لا كيفاش نتيا كتقولي هنا كاين الوحش والوحش يقدر ياكل بنادم؟ قاتلهم راه بالليل كيجي لهنا، وما تيقوهاش بقاو غير مخلوعين. جيني بقات كتقول لوكاس سير بحالاتك من هاد الجزيرة راه غادي تموت. قال انا ما نقدرش نمشي، انا ديك الموج تفكت معاهم شي 66 كشيفه ما بغاش يسمعوها. في واحد اللحظة ديك البنت اللي كانت مع لوكاس حتى هي سميتها جيني غادي يمشيو لواحد البلاصة وغادي يريحوا بجوج. جيني غادي تقرر باش غادي تدي ديك العوامه وتمشي في حالاتها وتسمح فيهم. هي ملي مشات ليلها وبقات داخله غادي يشوفوها وغادي يمشيو ليلها كيجريو. ملي مشاو ليلها غادي يزولوا لها ديك العوامه وغادي تضرب الصديقة ديالها اللي سميتها جيني بواحد الرمح، وغادي يمشيو وغادي يربطوها في واحد الشجرة. وبقات كتقول لها انت يا خداعة وما سهلاش وما صالحش الانسان يغلي معاك. وهنا غادي يجي عندها الصديق ديالها قال لها انت هي اللي قتلتي الصديق ديالنا، وكتقول باللي كلاه الوحش، انت غير كتكذبي علينا، انا ما باقيش نثيق فيك مرة، انت ما صدقتي السهلة. جيني بقى فيها الحال ملي ما تيقوهاش، قاتلهم كاين الوحش ما تيقوهاش. جيني كنشوفو مشات كتسارى في البحر وغادي تشوف واحد الراس ديال واحد القرش وغادي تهزو بيديها وغادي يخرج ليلها داك الوحش وغادي يجي ليلها وينقز عليها. شافها الصديق ديالها مشى كيجري باش غادي يعتقها، هاز واحد العود اللي فيه العافية وغادي يضرب به داك الوحش، وداك الوحش غادي يضرب جيني. وهنا غادي يتاكدوا باللي داك الوحش كاين بصح. في نفس الوقت جيني بغات تقطع داك الحبل باش تعتقهم، ولكن داك الوحش غادي يجر جيني وغادي يدخلها في البحر وغادي ياكلها وغادي يخرج للصديق ديالها. شافوه هو يهرب. وهنا كنشوفوا الغد ليه في الصباح قرروا باش غادي يمشيو من هنايا يديروا شي حل. ناضوا بقاو كيطيبوا الفطور وقرروا باش غادي يمشيو في ديك السفينة اللي عندهم، غادي يطيبوا الحوت وفطروا على خاطرهم وجمعوا حوايجهم وغادي يركبوا باش يمشيو. ملي بقاو داخلين غادي يتصادفوا في ديك الوحش حتى غادي ينقز عليهم، غادي يجر جيني من رجليها واخا خنات فيه بداك المسدس ديال الانقاذ وبقى داخل بها في الماء. جيني كان عندها واحد الموس قدرت تضربو ويرخي ليها. هنا الصديق ديالها نقز باش يعتقها وغادي يشدو غادي يدخلوه في ديك الثغرة اللي كانت تما ودخل به. هنا جيني افتقدت الصديق ديالها وغادي تبقى بحديتها في هاد الجزيرة. قررت باش غادي تشعل العافية باش دير شي فخ باش تقبض داك الوحش. غادي تمشي وغادي تجمع بزاف ديال الحطاب وغادي تعاوض بعض الرمح اللي غادي تقضي به على داك الوحش. وداك الوحش كان الهيكل ديالو كبير بزاف، وغادي تشعل العافية وغادي تسارع على داك العواد اللي كانوا تما كاملين، ودارت له واحد الفخ اللي ما يقدرش يخرج منه. مشات لواحد البلاصة اللي كبيرة اللي كيجي ليها الوحش وجابت واحد الدفتر وبقات كتكتب فيه الذكريات باش لا ماتت غادي يلقاو ديك المقولات ديالها هنايا. جا الليل وغادي يخرج داك الوحش وغادي يطيح في داك الفخ اللي دارت له وغادي تسمع الصوت ديالو. مشات كتجري وبقات كتشعلو العافية وبقات مضاربة معاه، والوحش قبضها وبقى كيخبطها في الارض وحتى هي بقات مضاربة معاه. هنايا كنشوفو كان عندها واحد الموس غادي تقبضو وغادي تضربو له في صدرو وبقات كتضربو حتى غادي تقتلو مرة. هنا الوحش كنشوفو غادي يموت، قطعت له راسو وقررت باش غادي تديه معاها باش توريه الناس اللي ساكنين في ديك القرية باش يتيقوها، حيت هادشي اللي جوزات صعيب بزاف. وهنايا كنشوفو الطيارة غادي تشوف هاد العافية اللي شعله في هاد الجزيرة وغادي تنزل تما. جيني جالسة ما عليها وغادي يجيو عند هاديك الناس غادي يهزوها في ديك الطيارة وغادي يديوها بحالها وغادي تخرج من هاد المغامرة. حتى لهنا كنكون وصلت للنهاية ديال الفيديو. لو وصلتي معي حتى لهنا ما تنساش تخلي واحد like و subscribe باش يوصلك كل جديد. تهلا.